أعلن نادي طرابزونسبور التركي رسميا تعاقده مع الإنجليزي دانيال ستوريج مهاجم ليفربول وتشيلسي ومانشستر سيتي السابق مجانا في صفقة انتقال حر. ونشر نادي طرابزونسبور التركي بيانا رسميا عبر موقعه الإلكتروني الرسمي وحساباته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي أكد فيه التوقيع مع دانيال ستوريج. ووقع دانيال ستوريج على عقود انضمامه إلى طرابزونسبور لمدة 3 مواسم قادمة في صفقة مجانية بعد انتهاء عقد المهاجم الإنجليزي مع فريقه السابق ليفربول. أعلن نادي روما الإيطالي عبر موقعه الرسمي على شبكة الإنترنت عن التعاقد مع مدافع نادي تشيلسي الإنجليزي دافيد زاباكوستا لمدة 6 أشهر قابلة للتمديد حتى يونيو 2020. وتم الانتهاء من عملية النقل يوم أمس بعد أن طار في الليلة الماضية لإجراء فحص طبي في عيادة فيلا ستيوارت. وكتب نادي روما في بيانه قائلا: انضم زاباكوستا إلى روما من تشيلسي على سبيل الإعارة لمدة 6 أشهر قابلة للتمديد حتى يونيو من عام 2020. وفي الوقت نفسه أعلن نادي تشيلسي أن زاباكوستا قد مدد عقده حتى يونيو من عام 2022. ولعب زاباكوستا 52 مباراة تنافسية مع تشيلسي وسجل هدفين وصنع 4 أهداف. عاد النجم الأرجنتيني ليونيل ميسي للتدريبات الجماعية لفريق برشلونة يوم أمس بعد غيابه طوال الفترة الماضية بسبب الإصابة. وغير معروف موقف اللاعب بعد من المشاركة في مباراة برشلونة ضد ريال بيتيس يوم الأحد في الجولة الثانية من الدوري الإسباني لكرة القدم. وستشكل عودة ميسي دفعة معنوية كبيرة لفريق برشلونة لو تواجد أمام بيتيس، خاصة بعد الخسارة في اللقاء الأول أمام أتلتيك بيلباو. الجدير بالذكر أن برشلونة يغيب عنه بداعي الإصابة خلال الوقت الحالي كل من الحارس نيتو وعثمان ديمبيلي ولويس سواريز. رد خوان ماتا وكيل أعمال مارك روكا لاعب إسبانيول على اهتمام الأندية الراغبة في ضمه والتي من بينها ريال مدريد، حيث طالبها بدفع الشرط الجزائي في عقد اللاعب. ويدنو نادي ريال مدريد من إبرام صفقة مارك روكا لاعب إسبانيول خلال الأيام القادمة، وذلك في ظل المساعي الحثيثة التي تراود إدارة الفريق الملكي من أجل تدعيم خط الوسط. وبات اسم اللاعب الشاب صاحب 22 عاما مطروحا على طاولة ريال مدريد، مع العلم أن النادي الكتالوني يملك شرطا جزائيا في عقد اللاعب تبلغ قيمته 40 مليون. وتحدث خوان ماتا في تصريحات نقلتها صحيفة سبورت الإسبانية قائلا: عدة فرق أوروبية عملاقة لا تزال مهتمة بالحصول على خدمات مارك روكا، إمكانية التعاقد معه ممكنة وكذلك بقاؤه مع إسبانيول. مبلغ كسر عقده هو 40 مليون. وخاض لاعب الوسط الشاب 35 مباراة مع الفريق الكتالوني في الموسم المنصرم، سجل خلالها هدفا في مختلف المسابقات. فجرت صحيفة ماركا الإسبانية قنبلة في سوق الانتقالات، حيث ذكرت عبر موقعها الرسمي أن كيلور نافاس حارس ريال مدريد قدم طلبا للرحيل عن السانتياغو برنابيو. وأضافت الصحيفة المقربة من أسوار السانتياغو برنابيو أن الدول الكوستاريكي غير سعيد بدوره كحارس رقم 2 في الفريق بعد البلجيكي تيبو كورتوا، وهو ما دعاه لطلب الرحيل عن الميرينغي هذا الصيف. وكان زين دين زيدان المدير الفني ريال مدريد أوضح خلال أكثر من مناسبة أن كورتوا سيكون الحارس رقم 1 لفريق العاصمة الإسبانية هذا الموسم. وأفادت الصحيفة أن مسؤولي النادي الملكي يدركون رغبة نافاس في المغادرة ويبحثون بالفعل عن خليفة له، ويفضلون التعاقد مع حارس مرمى يتمتع بخبرة كبيرة. ويسعى الريال للوصول إلى حل مؤقت بالاعتماد على حارس مرمى آخر لمدة موسم واحد، لأن موقع أندري لونين الحارس الأوكراني محفوظ في تشكيلة الموسم المقبل. اقترب تاكيفو ساكوبو نجم فريق نادي ريال مدريد الإسباني من مغادرة ملعب سانتياغو برنابيو خلال سوق الانتقالات على سبيل الإعارة لمدة موسم واحد.
ورغم تقديم مستويات طيبة للغاية خلال الفترة التحضيرية مع الميرينغي، إلا أنه على ما يبدو أن مسؤولي الميرينغي قرروا رحيل اللاعب على سبيل الإعارة من أجل اكتساب مزيد من الخبرات. برنامج جوغونيس التلفزيوني الإسباني عبر الصحفي خوسي سانشيز ذكر أن اللاعب البالغ من العمر 18 عاما اقترب من الانتقال إلى صفوف ريال مايوركا، الفريق العائد إلى الدوري الإسباني هذا الموسم بعد غياب دام ل6 سنوات على سبيل الإعارة لمدة موسم واحد. وأضاف خوسي لويس سانشيز أن كوبو رفض العديد من العروض من أجل الانضمام إلى ريال مايوركا، حيث ارتبط بالانتقال إلى بلد الوالد الإسباني. كشفت صحيفة ليكيب الفرنسية بأن نادي باريس سان جيرمان قد رفض عرضا كبيرا من فريق ريال مدريد الإسباني للتعاقد مع النجم البرازيلي نيمار خلال هذا الميركاتو. نيمار صاحب 27 عاما لا يفكر في شيء سوى الرحيل عن باريس سان جيرمان هذا الموسم وسط اهتمام من برشلونة وجوفنتوس بالإضافة للريال. وأشارت الصحيفة الإسبانية بأن النجم البرازيلي يفضل العودة لفريقه السابق برشلونة، ولكنه منفتح للانتقال إلى فريق آخر. وذكرت الصحيفة الفرنسية بأن نادي ريال مدريد قدم عرضا خياليا لباريس سان جيرمان مقابل التعاقد مع نيمار جونيور، والعرض هو حصول باريس سان جيرمان على 100 مليون يورو زائد 3 لاعبين آخرين، وهم على حد كبير خامس رودريغيز وغاريث بيل وكيلور نافاس. ولكن بالرغم من سعي باريس سان جيرمان لإيجاد عرض جيد لرحيل نيمار، إلا أن إدارة النادي رفضت العرض ليعطي الفريق الفرنسي أملا لبرشلونة لكي يتعاقد معه قبل انتهاء الميركاتو الصيفي في بداية الشهر المقبل. كشفت تقارير صحفية فرنسية أن زين دين زيدان مدرب نادي ريال مدريد قد منح الضوء الأخضر للتعاقد مع البرازيلي نيمار دا سيلفا من باريس سان جيرمان، وبعد تردده في استقدام نجم السيليساو مفضلا التعاقد مع بول بوغبا من اليونايتد، يبدو أن زيدان رحب أخيرا بوصول نجم النادي الباريسي هذا الميركاتو. وأشارت صحيفة لوديس سبور الفرنسية أن برشلونة ليس الوحيد المهتم بالبرازيلي، فهناك أيضا صراع من أندية ريال مدريد وجوفنتوس على خدمة المهاجم. ووفقا لصحيفة ماركا فقد وافق زيدان على استقدام نيمار، على الرغم من أن هدفه الرئيسي كان الفرنسي بول بوغبا نجم خط الوسط. كشفت تقارير صحفية عن موقف لاعبي ريال مدريد من إمكانية انتقال نيمار دا سيلفا جناح فريق باريس سان جيرمان للنادي الملكي خلال سوق الانتقالات. وبحسب شبكة البرنابيو ديجيتال الإسبانية، فإن نجوم النادي الملكي أبدوا موافقتهم على انتقال البرازيلي إلى لوس بلانكوس. وأوضح التقرير أن اللاعبين الكبار داخل النادي أوضحوا للإدارة أن ضم نيمار سيكون قفزة نوعية داخل الفريق، حيث من شأن الصفقة أن تجعل الفريق أفضل. وأشار التقرير إلى أن أحد اللاعبين الكبار داخل الفريق قال لفلورنتينو بيريز: نيمار سيجعلنا أفضل، إنه واحد من بين اللاعبين القادرين على إحداث الفارق دائما. كشفت صحيفة الإسبانية عن موعد تسجيل دين هازارد نجم فريق نادي ريال مدريد الإسباني الجديد بدايته في الدوري الإسباني لكرة القدم. نجم ليل الفرنسي الأسبق قدم مستويات جيدة خلال الفترة التحضيرية، ولكن داهمته إصابة في الفخذ جعلته يغيب عن مباراة سيلتا فيغو في ملعب بالايدوس. الصحيفة المقربة من أسوار سانتياغو برنابيو ذكرت أن هازارد قد يسجل بداية مشواره في لا ليغا خلال مباراة ليفانتي على ملعب البرنابيو يوم 14 من سبتمبر المقبل، مما يعني غيابه عن أول 3 جولات للريال في الليغا ضد سيلتا فيغو وبلد الوليد وفياريال. وقد يحصل إيدين هازارد على التصريح الطبي للمشاركة مع منتخب بلجيكا، مما سيمنحه فرصة استعادة لياقة المباريات قبل خوض لقاء ليفانتي.